البيتزا نجم تضعف به والسلاط نجم تسمن به. لحظة برك باش نفسر علاش. هذا رجب، رجب طوله 180 ويوزن 80 كيلو. بدنه في النهار يستحق 2600 calories باش يقعد كيما هو، لا يضعف لا يسمن. وباش تعرف انت قداش بدنك يستحق من calories، هاوكا حاطط site بتاع calcul في ال description. نرجع تو لرجب. رجب كان يحب يسمن، يزيد فوق ال 2600 calories 500، donc تولي 3100. كان رجب يحب يضعف، ينقص الا 500، يولي ياكل في 2100 calories في النهار. هذه بيتزا فيها 1300 calories، كان رجب ياكل منها زوز تجيه 2600، اللي هو قداش رجب يستحق في النهار من calories. donc كان رجب ياكل زوز بيتزات في النهار، لا هو باش يسمن لا هو باش يضعف. وهذه سلاطة من هنا فيها بين 600 و 700 calories، كان رجب ياكل منها خمسة أصحنة في النهار باش تلقاه يفوت ال calories اللي يستحقها في نهاره ويسمن. donc انت يا سي المشاهد لهنا لازمك تعرف تحسب كالورياتك باش تعرف شنو تدخل لبدنك وتاكل اللي تحب، ويولي لك الرجيم اسهل برشا. وفي الفيديو الجاي تو نوريكم كيفاش تحسبوا les calories اللي في ماكلتكم. وتوا ناكلوا بيتزا على راحتنا. ابعث لصاحبك البطي نهار كامل يبكي وما ضعفش، وصاحبك الضعيف نهار كامل يتشكى وما يزيدش في الميزان.